مرحبا، كيفكن؟ ان شاء الله كل شي تمام. انا مها وهيدي الشانل لكل الاشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبيحبوا يسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية. ومثل العادة انا رح احكي بس بالعربي، فانتو فيكن تشوفوا سبتايتلز بالانجليش او بالعربي. اليوم رح نحكي عن موضوع كتير حلو، هو الاكل. يعني نحنا اللبنانية شو مناكل عادة بالنهار، وايمتى بناكل بالنهار، وكم وجبة عنا بالنهار. وبما انه هلأ جاي شهر رمضان، كمان رح خبركن نحنا برمضان شو بناكل عادة وايمتى بناكل. اوكي، يلا جاهزين؟ خلينا نبلش. فمثل ما قلت لكم قبل شوي انه هيدا الفيديو رح يكون مقسوم لجزئين. اوكي، مقسوم لجزئين. اول جزء رح احكي فيه عن نحنا شو بناكل وايمتى بناكل بالايام العادية. اوكي، والجزء الثاني من الفيديو رح احكي بس عن شهر رمضان، لانه هلأ جاي رمضان بعد كم يوم، قريبا كتير قريبا. فلازم خبركن نحنا برمضان كيف بناكل وكيف بنعيش وشو بناكل وكل هيدي التفاصيل. اوكي اوكي، بالايام العادية يعني كل يوم عادة نحنا عنا بلبنان 3 وجبات. ما بعرف كيف انتو عندكن ببلدكن، نحنا عنا 3 وجبات. اول وجبة هي الفطور، او نحنا كمان منقول الترويقة. نحنا بلبنان منقول ترويقة، يمكن بسوريا او بالاردن بفلسطين بيقولوا الفطور. اوكي، عنا الترويقة اكيد الصبح، ما بعرف حسب كل واحد اي ساعة هو بياكل. ممكن من الساعة 7 للساعة 10 تقريبا. ومنقول عادة نحنا ما منقول انه انا باكل الفطور الصبح، لا ابدا، ما منقول هيدا الشي. نحنا منقول انا بتروق. انا بتروق يعني انا باكل هيدا الوجبة، يعني باكل الفطور. اوكي، وبيقولوا انه هيدا الوجبة هي اهم وجبة بالنهار. الترويقة كتير مهمة، يعني نحنا كلنا لازم ناكل الصبح. اوكي، هلا انا عادة ما باكل الصبح كتير بكير. اول ما فيق ما باكل، اول شي بشرب قهوة وبعد القهوة باكل. فما بعرف، يمكن باكل الساعة 10 او اوقات اكتر شوي اذا كنت مشغولة وعم بشتغل. فلانه اكتر شي انا بشتغل الصبح، يعني اكتر الاوقات بشتغل الصبح. فنحن اللبنانية شو بناكل عادة على الترويقة، او شو بناكل عادة على الفطور؟ يعني شو بنتروق؟ شو بنتروق؟ اوكي، اكتر شي بنتروق جبنة، لبنة، بيض، خضرة، بس مش اي خضرة، خضرة مثل خيار، بندورة، زيتون، هيك شي. واكيد فينا ناكل كرواسون، وفينا ناكل كمان مناقيش. اذا بتعرفوا المناقيش، مناقيش زعتر وجبنة. وكمان بناكل فول، في ناس بتاكل فول وحمص. اوكي، يعني تقريبا هيدول اكتر الاشياء يلي نحنا عادة بناكلها على الترويقة. وشو بنشرب على الترويقة؟ أكتر الناس يعني أغلب الناس أو أكترية الناس بتشرب شاي. أوكي، قليل ما بيشربوا عصير ليمون. يعني ما بعرف، يمكن هيدا بس بالأفلام إنه عصير ليمون مع الترويقة. ما بعرف، مش كتير نحنا عادة بنشرب عصير ليمون الصبح. أوكي، هلا أنا بالنسبة لإلي أكتر شي باكل الصبح جبنة ولبنة. وعادة بنص الأسبوع لأنه بكون عم بشتغل مشغولة، بلف ساندويش. نحنا بنقول يعني بعمل ساندويش، ما بعمل إنه بحط أكل على الطاولة وجبنة ولبنة وبيض، لا، بعمل ساندويش باكلها بسرعة مع شاي، وهيدي هي. أما بالويك أند لما أنا
كون بالبيت معطلة يعني عندي عطلة، ما عندي شغل، ما عندي صفوف، ما عندي شي، بعمل ترويقة، يعني بعمل طاولة وباكل أنا وعائلتي. ويمكن مش بس أنا هيك، أكترية الناس بيعملوا هيك نفس الشي. يمكن بنص الأسبوع بيعملوا ساندويش، أو يمكن حتى ما بياكلوا هيدا الساندويش بالبيت، بياكلوا الساندويش بالشغل. وبأيام العطلة بيعملوا ترويقة كبيرة وبيقعدوا على الطاولة وبياكلوا مع أهلهم أو أصحابهم. تاني وجبة هي الغدا هي الوجبة الأساسية بالنهار، يعني نحن أكتر شي بناكل على الغدا. وكمان ما منقول انه نحن مناكل غدا، لا ما منقول هيدا الشي ابدا، منقول نحن منتغدى. عادة نحن منتغدى الساعة 2 3 4 هيك شي، حسب كل واحد، يعني هو الروتين تبعه حسب حياته حسب شغله. اوكي، في ناس اكيد الناس يلي بتشتغل كل نهار او للساعة 5 6 بتتغدى عادة بالشغل، يعني بتاخد معها الغدا من البيت او بتطلب شي من الشغل. فنحن عادة شو بناكل على الغدا؟ بناكل كل شي، يعني لحمة، دجاج، رز، عدس، كفتة، يعني معكرونة، بيتزا، كل شي بناكل. وبناكل كتير عادة، اكتر شي بناكل على الغدا. وشو بنشرب على الغدا؟ هلا بدي اخبركن انه بلبنان في كتير ناس بيشربوا بيبسي. ما بعرف اذا انتو بتقولوا لا كولا، بس انه يعني نفس الشي مثل الكولا. وانا ما بحب هيدا الشي ابدا، يعني وانا ما بشرب بيبسي، بس انه في كتير ناس بيشربوا كتير بيبسي او 7 اب مع الغدا. كمان بدي اقولكم شي عن الغدا. عادة الناس هون بلبنان، خاصة النسوان يلي بيشتغلوا وبيروحوا على الشغل كل يوم، ما عندهم كتير وقت فراغ، بيعملوا غدا على يومين، يعني بيكتروا أكل، يعني بيعملوا أكل زيادة وبياكلوا من هيدا الأكل يومين. فهذا الشيء كتير منيح بيوفر وقت علينا انه نحن نعمل اكل كل يوم. اوكي، ومثل ما خبرتكم كمان باخر فيديو عن القهوة، دايما بعد الغداء اكتر الناس بيشربوا قهوة، ومش كل الناس اكيد، وفي كتير ناس خاصة اهل الجنوب، الناس يلي هن من الجنوب او هن ساكنين بالجنوب، هيدول الناس اكتر شي بيشربوا شاي مش قهوة بعد الغداء. وثالث وجبة رح نحكي عنها لليوم، وهي اخر وجبة، هي العشاء. هلا العشاء كمان اكيد ما منقول مناكل عشاء ابدا، ما منقول هيدا الشي، نحن منقول منتعشى. نحن بنتعشى عادة اكيد بالليل، المساء، عشية. بنتعشى ما بعرف الساعة 7 8 9، حتى حسب كل شخص، هو روتينه كيف. وهون لازم قلكن شغلة غريبة شوي، انه العشاء عادة بيكون شي خفيف، يعني قليل ما بناكل لحمة ورز ودجاج وسمك على العشاء. اكتر شي نحنا بناكل جبنة ولبنة، يعني كتير بيشبه ترويقة. العشاء كتير بيشبه الترويقة، بس لازم قلكن انه مش كل الناس بتتعشى، يعني نحنا مش دايما بنعمل عشاء بالليل. وما بعرف اذا هذا الشي غريب شوي بالنسبة لإلكن انه نحنا مش دايما بنتعشى، لانه انا مش من زمان عرفت انه بامريكا العشاء وجبة كتير مهمة، او يمكن حتى العشاء هو الوجبة الاساسية. وانا عرفت هيدا الشي من تلميذتي من امريكا. اجت لعندي من فترة قصيرة، اجت لعندي على البيت، وهي يعني اجت من امريكا على لبنان زيارة، هي وجوزها.
فهي اجت لعندي مع جوزها وخبرتني هيدا الشيء انه نحن العشاء بالنسبة لنا بأمريكا كتير مهم. ولما انا قلت لها انه نحن مش دايما بنتعشى، فهي كتير تفاجأت وقالت لي انه كيف مش دايما بتتعشوا، انه معقول ما بتتعشوا؟ فقلت لها انه ايه معقول، لانه بكل بساطة نحن كتير بناكل على الغداء، واوقات بنتغدى بوقت متأخر يعني مش 2 3، ممكن 4 أو 5. عشان هيك نحن اوقات ما بنتعشى. اوكي، هيدا كان اول جزء من الفيديو يلي هو عن الوجبات اللبنانية يلي نحن بناكلها عادة بالنهار، عن 3 وجبات ترويقة الغداء والعشاء. هلأ رح خبركم برمضان. نحن برمضان كل حياتنا بتتغير، او يعني الاسلام عادة، بس الاسلام هن يلي حياتهم بتتغير برمضان. وخاصة كمان مش كل الاسلام، لانه في كتير اسلام ما بيصوموا يعني ما بيوقفوا الاكل، يعني هن بيعيشوا حياتهم عادة طبيعي برمضان. الاسلام يلي بيصوموا كل حياتهم بتتغير، لانه نحن كل نهار منصوم ما مناكل شي، كل نهار بدون اكل من الصبح، من الفجر يعني من الصبح، من قبل شروق الشمس او من قبل طلوع الشمس نحن منوقف اكل، يمكن الساعة 4 الصبح. فمن الساعة 4 الصبح المغرب لآخر النهار، يعني لحتى تغرب الشمس أو تروح الشمس، يعني نقول تغرب الشمس أو للمغرب. فكل نهار بلا أكل أكيد، ما في لا ترويقة ولا غدا ولا عشاء. هلا عشاء بس هلا رح نحكي، ما بنقول عشاء. برمضان في عنا وجبتين، بس وجبتين يلي هن أول وجبة الإفطار، يلي هي الوجبة الأساسية يلي نحن بناكلها على المغرب أو على الإفطار. أوكي، وهي هيدي الوجبة يعني نحن بنكسر فيها الصيام، يعني خلص خلص الصيام، خلص النهار وهلأ صار فينا ناكل، فبنفطر. بنقول انه نحن بنفطر، نحن هيك بنقول، ما بنقول كمان بناكل افطار ابدا، بنقول نحن بنفطر. فنحن بنفطر برمضان على المغرب. هلا هيدي السنة رمضان جاي كتير قريبا، والمغرب رح يكون الساعة يمكن 5:30 تقريبا، فسهل يعني نسبيا مش كتير صعب، لأنه النهار مش كتير طويل. ايه، فهيدي الوجبة الأساسية، أول وجبة برمضان هي الإفطار. في ناس بتقول كمان فطور، وفي ناس بتقول إفطار. أوكي، شو بناكل على الإفطار؟ أكيد بناكل أشياء كتير كل نهار قاعدين بلا أكل، بس رح خبركم بس باختصار أنه أهم شي بالإفطار برمضان شوربة، سوب، والسلطة أو الفتوش. وفي كتير ناس بتعمل كل يوم بطاطا مقلية بالزيت. بعرف انه هيدا الشيء ابدا مش صحي ومش كتير منيح، بس هيدي هي العادة، عادة بناكل هدول الاشياء. زائد شي تاني، الوجبة الأساسية ما بعرف، دجاج، لحمة، رز. أوكي، وشو بنشرب؟ كمان في كتير ناس بتشرب بيبسي، وفي كتير ناس بتشرب ما بعرف عصير، أو يعني حسب. ايه، بس لازم خبركم شي كتير مهم، انه نحنا قبل ما نبلش اكل، يعني قبل ما نفطر، دايما اغلب الناس بياكلوا تمر. اوكي، بياكلوا تمر، واكيد بنشرب مي. اول شي بنشرب مي، بناكل تمر، وبعدين بنفطر. اوكي، بنبلش بالشوربة سلطة، وبعدين بناكل يعني الوجبة الأساسية. أوكي، تاني وجبة برمضان هي السحور. هيدي الوجبة اسمها سحور، ونحن منقول كمان، ما منقول مناكل السحور أبدا، منقول نحن منتسحر. وهيدي الوجبة السحور كمان بيقولوا انه كتير مهمة،
هيدي الوجبة ايمتى بناكلها نحنا؟ بناكلها قبل شروق الشمس، يعني ما بعرف 3 بالليل، 3 ونص بالليل او 3 ونص الصبح، اوكي؟ يعني بهيدا الوقت، بهيدا النص ساعة قبل شروق الشمس. فهيدي الوجبة مهمة لأنه بتساعدنا إنه نحنا نقدر نكمل نهارنا أو نقدر نضاين وقت طويل بلا أكل. فالسحور مهم، بنشرب مي كمان إذا بدنا، بناكل تمر. وشو هو السحور؟ كتير بيشبه الترويقة، جبنة، لبنة، خضرة، شاي وهيدا الاشياء. اوكي، ما خبرتكن في شي كتير مهم كمان، انه بين الافطار والسحور، يعني بعد الافطار، في جزء كتير مهم برمضان هو الحلو. يعني نحنا بنتحلى كمان، ما بنقول يعني فينا نقول بناكل حلو بس قليل، عادة بنقول بنتحلى بعد الافطار. اكيد مش دغري بعد الافطار، يمكن بعد الافطار بساعة، ساعتين، او حتى 3 ساعات. فبنتحلى، وفي حلويات بيقولوا حلويات رمضانية او حلو رمضان. يعني هيدا الحلو عادة ما منلاقيه إلا برمضان، يعني ما بيعملوه إلا برمضان. أوكي، مثل ما بعرف مدلوقة وكلاج، يعني في كتير أشياء. فكمان هلأ هيدا صار جزء كتير مهم من رمضان، يعني في كتير أشياء مش كتير صحية نحن عم نعملها، إنه بناكل أشياء مقلية أوقات كتير على الإفطار، وكمان بالليل بنرجع بناكل حلو وسكر وقطر. ف فهلا لازم خبركن انه يعني حتى لو بلبنان مش كل الناس بتصوم، مش كل الناس بتوقف اكل برمضان. واكيد بتعرفوا انه بلبنان مش بس في اسلام، في اسلام وفي مسيحية. فهيدا الشهر رمضان هيدا مش للمسيحية، هيدا بس للاسلام، لجزء واحد من اللبنانية. بس بالرغم من هيدا الشي، بالرغم من انه مش كل الناس بتصوم، الناس بتحترم بعضها. يعني عادة الناس بيحترموا انه في كتير اسلام صايمين برمضان، فما بياكلوا بالشارع، ما بياكلوا بالطريق، ما بيشربوا مي. فهن بيحترموا انه في كتير ناس صايمة، وعشان هيك قليل ما منشوف ناس عم تاكل بالطريق. اكيد هيدا اذا كانت يعني منطقة مسلمة او منطقة اسلامية. اكيد اذا منطقة مسيحية كل شي رح يكون كتير طبيعي، وكل الناس عم تاكل وتشرب، ما في مشكلة. بس شو الحلو برمضان؟ الحلو برمضان انه اخر 10 ايام من رمضان، اخر 10 ايام الجو بيكون كتير حلو. بالليل بعد الافطار كل الناس بتظهر. ومش بس اخر 10 ايام، يعني كل يوم بعد الافطار في كتير ناس بتظهر، تروح على الكافيه تشوف اصحابها، لانه بالنهار كل الناس صايمة، فما بتقدر تعمل شي او ما بتقدر تعمل كتير مجهود كبير. فبنعمل كل الاشياء بالليل بعد الافطار. فبس خاصة يعني آخر 10 أيام من رمضان كل الناس بتروح على السوق، لأنه السوق بيفتح، يعني كل المحلات بالسوق بتكون فاتحة برمضان آخر 10 أيام بالليل. فلأنه الناس بتروح على السوق لتشتري تياب جديدة، لأنه هيدي هي العادات كمان هون بلبنان. بهيدا الشهر برمضان، بس يخلص رمضان بيجي العيد، عيد الفطر. فبهيدا العيد كل الناس تشتري تياب جديدة. فهيدا عادة كتير مهمة يعني عند الناس. بهيدول 10 ايام يعني مين بيروح على السوق؟ مش بس الناس يلي بتصوم، اوكي، كل الناس بتروح على السوق. وحتى بعرف انا ناس مسيحية بحبوا يروحوا على السوق بهيدا الوقت، لانه بيكون في كتير عجقة وكتير ناس وهيك، كل الناس بتكون مبسوطة لانه قرب العيد، يعني قرب يجي العيد.
وبيكون في ما بعرف ألعاب وموسيقى وهيك اشياء. فحلو هالشي، لأنه مثل كأنه يعني كل الناس إسلام ومسيحية بيعيشوا هذا الجو مع بعض. ايه هلا اكيد اكتر شي يعني العيد، يعني للولاد الصغار هن اكتر شي بينبسطوا لانه بيشتروا تياب جديدة والعاب. بس كمان نحن الكبار بنحب العيد وكمان بيقولوا انه لازم نشتري شي جديد على العيد. يعني لو ما بدنا نشتري انه تياب العيد، يعني هيدا شي شوي للصغار انه تياب العيد، بس انه مش غلط اذا بنشتري شغلة جديدة لنحس أكتر بالعيد. ما بعرف، قميص، بنطلون، جزدان. اوكي، ايه وهيدا كل شي لليوم. بتمنى انه تكونوا حبيتوا هيدا الفيديو وهيدا الموضوع. خبرونا انتو ببلدكن كيف عندكن العادات، او اي ساعة بتاكلوا، كم وجبة عندكن. وبدي اقول ميرسي لكل يلي عم بيساعدوني او انه عم يدعموني على باتريون. انتو كمان فيكن تدعموني وتشتروا لي قهوة أو أي شيء تدعموني كرمال أنا أقدر أكمل بهذا المشروع. وبتمنى أنه نهاركم يكون حلو، ويلا بشوفكن قريبا. مع السلامة.